One love, y'all. 'Cause we're together. New day, new vlog. صراحة اليوم نهار طويل، غتمشيو معايا بزاف ديال البلايص وما تفهموا حتى شي حاجه. اول حاجة تلاقيت مع صاحبتي ياسمينه وولدها، وديت معايا مارينا، خليت مسكينتي ناعسه في الدار ديال انزا، ومشينا فطرنا في هاد البلاصة اللي سميتها The Jungle، كاينه في انزا، غزاله بزاف بزاف. En fait هما عندهم surf camp وفي نفس الوقت عندهم هكا coffee shop اللي زوينة بزاف وكتطلع على البحر، وال staff ديالها ما شاء الله شحال كيحمقوا. المهم كلشي كان زوين صراحه. هنايا كنوريكم المنيو ديالهم باش هكا الا جيتو تاخذوا une petite idée. عندهم فطور مغربي، فطور berbère، وعندهم حتى فطورات هكا مختلفة healthy بحال توست مع افوكادو et cetera. اكثر حاجة عجبتني فيها المشيشات و kids friendly، فالبنات الوليدات plutôt، ماشي البنات، انا ديما صافي ولفت البنات. البنات راه عندنا حتى الدراري عفاكم. ولد صاحبتي وحتى مارينا لعبوا، عجبهم الحال، بقاو كيقيسوا غير في المشيشات، كيلعبوا et cetera، والشميسه كانت زوينه، وانا هادشي اللي توحشت في المغرب. فجلسنا جمعنا انا وصاحبتي، خدينا فطور بلدي انا وياها، كان زوين الصراحه. وصافي، و après حطتني في la ville لانه عندي بزاف الاغراض اللي قلت لكم هما علاش جيت المغرب الصراحه. ان شاء الله باذن الله دعيوا لي غير بالتيسير، تيسير وتسير وكل شيء، وان شاء الله غتعرفوا كلشي قريبا ان شاء الله باذن الله، الا بغى الله، après رمضان ولا يا ان شاء الله باذن الله. ما نحرقش لكم المراحل، نتوما غير دعيو معايا ولكم بالمثل. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عساني نادي من يا صحراء، فرحي يا أرض بلادي، أرضك سمحت حرة، مرادنا لازم يكمل بالمسيرة الخضراء، مرادنا لازم يكمل بالمسيرة الخضراء. مارينا، الله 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 الله. مارينا نسيت. الله الله الله، مسيرة أم شعب ولاده وبناته، مسيرة حب والغادي سعداته، مسيرة أم شعب وولاده وبناته، شعب مسير حب والغادي. ومن بعد واحد la journée اللي دوزتها chargée ديال بصح الصراحه، من المحامي ل deux meetings et cetera، ان شاء الله خير. ومشيت للدار استراحيت، وهذا c'était le lendemain. مارينا دارت حاله لانه كان خصنا نحطو ايناس ويانيس، وشبعات بكا عليهم وما بغاتنيش نهزها وما بغاتش تهضر مع ماما مسكينه. صراحة بقات فيها لانه tellement متعلقه بايناس surtout، ولكن ما عندنا ما نديرو، كانت l'école، خصهم يمشيو لدارهم باش le lendemain يمشيو للمدرسه. ولكن رضيتها après، دغيا سكتات، عرفتو الوليدات. Après عرضت على ماما، ديتها لألف ليلة وليله، aussi كانت اول مرة غنمشي لها صراحة انا والبنات، vraiment عجبتني بزاف بزاف. En fait ال concept هو انه هي قاعة الافراح، mais en même temps انا déjà كنت معروضة ليها شحال هادي في اسبوع، ولكن اول مرة نمشي زعما en tant que زعما نجرب ال restaurant عندهم. كيديروا فطور في الصباح، dîner، غدا، وكيديروا مع ال show، ولكن حنا مشينا tellement معطلين اللي ما كانش show، mais c'est pas grave، still عجبنا الحال، استمتعنا ب la journée ديالنا. هنا كنوريكم la carte باش تاخذوا فكرة على les prix عندهم. صراحة pour moi raisonnable par rapport la qualité، كان داكشي top، حتى ال service كان واعر، رغم اننا مش كما قلت لكم مشينا معطلين، يعني ما كانش بقى لهم بزاف ديال الحال باش يسدوا. Malgré ça كان داكشي الصراحة 10 على 10. انا عجبني داكشي اللي كليت، ماما، البنات، vraiment كلشي زعما rien à dire صراحه، الحمد لله، يرحمك الله. مسكين اختارت spaghetti bolognaise ما لا yeah if you want. مامي خدات paella fruits de mer، وعندهم هنايا cuisine marocaine فيها vraiment y a tout، حريره، طنجيه، طاجين. Sinon قلت لكم انا خديت بسطيله fruits de mer باش وكاينه السفه مدفونه، خديت سفه مدفونة المارينا. وعندهم كسكسو، واخا هي كتموت على كسكسو، mais يلاه كلاتو البارح، قلت تبدل شويه. كون قلتها لها تقول لي بغيتو كسكسو ب viande ديال ال poulet. وعندهم حتى les desserts، شوف شنو كاين في dessert و drinks، تقدروا حتى تجيو حتى pour les boissons only، ماشي ضروري تاكلوا. Voilà، à part ça le coin زعما it's very very nice. مارينا كانت ناعسه، يلاه فيقناها بزاف. حبيبتي حبيبتي. فين جلسي؟ في ال high chair. فين بغيتي تجلسي مارينا؟ هنا. كلكم اللي عايشين المغرب هسه بيجيو كلشي بلاصة هاديك ما قلت لكم. لكن البلاصة نسيت ما قلت لكم سميتها الف ليلة وليله. هي normalement salle mariage, voilà, en même temps كيديروا je pense هكا restaurant. كانت هي شحال هادي غير salle mariage only, ولكن vraiment la déco magnifique. Je pense هاد ال room ديال الصلا, حيت فيها ال carpet ودايرين فيها sûrement ديال لا ما تدخليش, عندك هي لابسه shoes. Vraiment coin زوين ما شاء الله. جينا اليوم غير مع ماما, daddy ما بغاش يخرج. هي oui, شوفوا même les toilettes, j'adore, so beautiful. مارينا طاحت ومضربة مع الزلزال طاحت. وصلوا les plats, صراحة كيبانو كيشهيو المذاق. نشوف سباغيتي ديال المسكينه, سفه مدفونة ديال مارينا, انا بستيلا fruits de mer الحوت, ومامي بايلا. مامي راه كتموت على شي حاجة سميتها الحوت, و c'est dommage daddy ما جاش, هو اللي تصيد ياكي. الله اليوم اخر نهار ما جيت صبحت اول حاجة على الصالون قبل ما نفطر, مشيت قطعت ال tickets, ماشي قطعتهم, imprimيتهم. شنو مازال درت؟ Imprimيت les tickets, جبت الدواء ديال البنات في la pharmacie et cetera. هادشي البارح كان مسكينه عند الطبيب يوم مارينا مسكينه plutôt مارينا غير last minute درنا لها check up. وجيت للصالون دابا الصباح هذا, راه جيت نيشان on time مع الخدامه, وقلت نستغل الفرصة نوريكم الصالون كيفاش كيبان كيكون خاوي. يلاه شوف, غادي ندير soin visage, نfixer واحد التغيير كان هبط ليا, وغادي نعاود بروحي نغسل شعري ونعاود. انا كان شاط ليا الوقت نقدر ندير ماساج, ما باش نشرح لكم tellement كان ما عنديش الوقت. جيت انا مبكره, انا حليت مع اختي الصالون ودرت الاذكار ضروري, ما يمكنش انا دوز عندي la journée بلا اذكار والقران, obligé, surtout في المحل الرزق ضروري, وبلا رزق صراحة obligé. المهم هنا درت لكم petit tour vite fait, ما راه حطيتو لكم la dernière fois, وغنحط لكم l'adresse ديال InStage هكا اللي intéressé يمشي للصالون. Voilà, كنبان بحال كنت ناعسه. درت skin care خطير زوين بزاف بزاف, عرفتي كاع les points noirs ما يمكنش شحال تحيدو مني. الله يعطيك الصحة ليلى, vraiment merci. سولو ليلى الا جيتو. صراحة البنات كلهم زوينين الصراحه, انا خدمت ليا ليلى اليوم. Après نمشي دابا ندير صراحة نقاد ضفري واحد تهرس ليا داك النهار, وغادي نمشي نغسل شعري وندير ماسك, وغادي ندير ماساج ان شاء الله. مساج غير vite fait حيتاش ما عنديش الوقت صراحه, راكم عارفين غدا اليوم ان شاء الله مسافره, ما عنديش الوقت, فبغيت ندير كلشي حتى الدقيقة 90. اهم حاجة مساج باش نرتاح يا اختي, نضربها النعسه في الطياره. عاد لا نعس الصراحه, الا خلاتني مارينا نعس bien sûr, ويمكن منبوقه بحال نعسه وصوتي مشى خلاص, ما عرفتش بحال كان شي عرس ولا والو. المهم انا عيط قال لي كنتي شيخه بغيتو تغني البارح. احسن احساس. ودابا it's time for massage, guys. والله I'm not even joking, but والله العظيم شكلي يبان لكم كيفاش دايرة شي واحد النعاس. I had the best massage. شحال هادي ما درتش مساج بحال هكا حقيقي, vraiment الله يعطي ليلى الصحه. شوفوا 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 هادي كيفاش طلع دابا فيا النعاس, عينيا vraiment تبوقو, و le soin غزال vraiment, like seriously cleanات ليا. واخا عندي ال acné, حيتاش après داك النهار بقى الحمام وجهي كله acné, mais vraiment كنحس بيه رطيطب, les points noirs مشاو. Mais اهم حاجة هي المساج. عرفتي هنا اصلا كانوا عندي chaos technique, mais vraiment je vous conseille تجيو ديرو مساج, والله ما غادي تندموا. En plus de ça كاينه la douche هنايا الا بغيتو دوشو. انا ما دوشتش, كنبغي نخلي عندي ديك ال oil شويه, it's like feels like a baby. ما تديوهاش على شكلي, mais vraiment enjoy. شي دابا نقاد فرلي تهرس la dernière fois. ونصايب شعري en même temps، نديرهم à la fois لانه vraiment ما عنديش الوقت. Mais vraiment vraiment جاو en stage. راه قلت لكم la dernière fois فين كاين les galeries تاع البرج، غنخلي لكم l'adresse هنايا. وكما قلت لكم راه صالون ديال خويا، اللي جا من طرفي غادي ينقصوا لكم moins 10% على حسابي. انا نهضر لكم معاهم، قول لهم غير la part مروه، قولوا غير مروه وغادي يدير لكم moins 10%. Vraiment équipe InStage مساكن داروا لي الماراثون، عارفيني غدا جوج خدامين à la fois، كلشي داروا لينا ready. Vraiment thank you. Passage obligatoire قبل التسافير واكيد النهار الاخر صافي جا الحلوه، جيت vite fait كاع كلشي، الدقيقة 90 خليته، الدقائق الاخيره. اول مرة في حياتي نجيب غير هاد les sacs، واحد جوج وهذا. هادو دابا درت فيهم الحوايج، دارت ليا مامي الصراحه، لقيتها موجده ليا. وهنايا غادي ندير هاد ال sac، درت فيه حلوة وشي بيموات، يا ربي ما يعكسوش معايا. الحلوة ديما كنديها، mais هاد المرة جبتها بيموات، ف je sais pas. المهم روينا روينا partout حتى كنجمعو، voilà، كنحيدو داكشي اللي مبغيناش، داكشي غنديو et cetera. وضروري من نسمي ما غنحطهمش في واحد البلاصة باش ما يقولوش لي. ايوا صافي، جمعت الحويجات vite fait بلا ما نصور لكم لانه ما كانش الوقت. وانا ماما صايبات لينا غديوه زوينة صراحه، طلع بنين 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 بزاف بزاف، الله يعطيها الصحه. وخا الصراحة النهار الاخر زعما انا بعدا ما كدوز ليا الماكلة ديما كيقولوها ليا. يلا بلاتي، جبت لك واحد الحاجة زوينه. مارينا quiet. حاكي اشنو هي تقريبا في نظريتك؟ وتقريبا قولي. مارينا quiet. خلي تقريبا جبتيها صح، ماشي 100% mais يلا سربي حلي، راه ما عندناش الوقت، خصنا نمشيو للمطار. شنو هادي؟ اوه، شوكولاتة دبي. اه يلا حليها دابا نشوفوا هذا كي غادي تجي. خليت واحد. من شحال هادي بغيتي تجربيها ياك؟ يلا قسمي قسمي نشوفوا. What is she? يا اوه اه ها. سيري ديري نشوف، يلا جربي. ثلاثة غندوق انايا ونقارن ما بين اللي دقت في UK، ما مديوهاش على وجهه، وديال المغرب. كانت كانت سخونة، ما نديرناش فيكم. غادي نشويها عفاك، غادي نشويها. بسم الله. غادي نشويها. La texture الداخل ديال هنا احسن. ياك؟ ولكن الشوكولا اللي في الانجليز مذاقو احسن، وكنظن حيتاش la qualité. If you didn't watch part one, ما خايبة watch الصراحة. part one now. غير ماشي واو ولكن ما خايباش، voilà. كنا خايبة شوية زوينه. Crunchy، voilà، هذيك الحشوه اللي زوينة اللي زيناتها على قوة. الله أكبر، الدقائق الأخيرة. شوفوا ما شاء الله القمر والشمس بقى. انتهت هي الصوت الولد. الإيدات ولات طويلة تبارك الله. فين هي؟ فين هي؟ تيتيها. وقات مسكين 10 دراهم، خمسة خمسة في المطار مليحة. قال لي هذا ديال غير نشوفها نشوفها. ودار هكا. ودار شنو؟ دار هكا. مزيان قلت لك ليك. يا قلتي الريحة زوينة. قلتي ايناس no بغاتها ما تمشيش، قالت لها انت ما غاديش تمشي معانا. هاك دير ليا حاله دابا بالبكا على ايناس، علاش غتمشي؟ Say bye ايناس، say bye bye ايناس. لا ما بغاتش، كتحطها وتعاود. شوف. If you didn't هذا. see, if you didn't see about شوفي غنمشيو عند ماريوان، غنمشيو شوفي play area، play area. You go buy No. something. No. I buy you chocolate. No. Ice cream، نشري لك ice cream inside. No. يلا نشري لك ice cream. ناري ice cream، ما بعتيش ايناس ب ice cream وبعتي دادا ب ice cream. I buy you 10 ice cream. No. 10 درهم. آه. ما بغاش. شوفوا شوفوا شوفوا، والو، عزيزة على ايناس. شكون بغيتي؟ كتغوت وتكبر. Okay، غنمشيو نشوفو نشريو ice cream ايناس ونرجعو، okay؟ Like a delivery. Ina, she asked for a delivery ice cream. No. But I'm gonna take you to the play area, okay? واخيرا طلعنا الطياره، صراحة بعد عناء طويل مع مارينا. شبعت كارين ايناس، كتبان الفرقة عوجه ولكن في الحقيقة لا، ما علينا. عييت صراحه، sorry، التليفون قطع. عمر شي عندي جوج تليفونات، الله يخليكم. اول مرة نجلس في اللور الصراحه. زعما je trouve que عادي، انا ما عنديش مشكل. المغاربة تيكره يجلس في اللور، كيخافوا من الطيارة داكشي علاش. Sinon وقع لي واحد الموقف معصب، ولكن انا ضحكت فيه الصراحه. غنعاود لكم ملي وصلنا. دابا ما تسمعونيش مزيان. ملي وصلنا، واحد الباكستاني مسطع دماغها، والحمد لله ماشي غير انايا، حتى ذاك الراجل. Ladies and gentlemen, the main aircraft doors are now closed in preparation for departure. Please make sure any mobile phones you do wish to use that are in the flight is now placed on flight mode and your seatbelts are now fastened. Thank you. My favorite book، رسائل من القرآن. البنات، كانت المارينا ال iPad باش تعطيني 29 لانه دوزات عليا، كنعرق في المطار. انا خص بزاف، كتبكي على مارينا مسكينه، واش مسكينه كتلعب بال doll. I'm going to do her hair. Mama, I have a beautiful. شوفوا ايناس هي اللي مشطت المسكين، والله الا برافو عليها، زعما دارت الابداع. لاستيك هنا، هذا هي المسكين اللي خسراتو، ما كانش هكذا. قالت لها واحد هنا هنا، دوري مسكين، دوري غير مسكين مش ندفعتو. Bien sûr مسكين مارينا، ما عرفتش واش مامي اللي دارتو لها ولا مسكين ولا ايناس. انا كنت في الصالون بصح، والله الا برافو عليها. المهم راه خسرات وعاودتو لها. ايوا finally الحمد لله، مع قلعت الطيارة ولا من بغات تقلع مارينا شوية كنت كالمات بعدا وخلاتني انا قريت صراحة الكتاب نيت، والله الا قريت وديال بصح، وطفاو الضو وانا شعلت لي حدايا، الحمد لله. واخا صراحة هاد اللحظات انا ما عنديش معاهم ديال الوداع، ولكن هذه هي سنة الحياه. شوفوا لي داك المنظر شحال غزال. بسلامه اكادير، بسلامه، الله الوطن الملك. واكيد ضروري من الطيارة ندير البنات شوية ديال ال snacks، ال coloring، داكشي باش هكا يبقاو مشغولين ويلعبوا مع راساتهم، ما يبقاوش غير برزطوكم. ضروري ديو لهم الالعاب هكا، ال coloration et cetera، iPad. واخا راكم عارفين ال rules ديالي، انا normalement ما تنعطيهمش ال iPad حتى في normal weeks. كنت كنعطيها في ال weekend، دابا حتى ال weekend اوهي. The only time اللي كنعطيها المزكين هي فاش تبغي تحفظ القران، شي سورة جديدة كنحفظها معها انا، اكيد انا. ولكن هكا فاش كنكون انايا في الكوزينة ولا هذا، باش ما تضيعش الوقت، كنعطيها ترددها مع التليفون. So big. مسكينه مسكينه، خرجت من الطواليت دابا منفوخه. هادي كاع ما كانت هكا فاش قالت لك كانت كتحكي. كنظن يمكن حساسية ديال شي حاجه، ديك allergy. I thought you said I don't have allergy. Yeah, you don't have, but I don't know where this come from. دوري دوري. It does feel weird. كبيرة، منفوخة لك بزاف. وصلنا بخير على خير. شوفوا واحد من ورايا شحال من واحد ناعس، يمكن كنسلاو لهم ال flight ديالهم. معاه هذا المطار صغير صراحة، أول مرة نزلوا فيه. Mais sinon ماريوان كاين déjà mais غير l'emplacement ديال الطوموبيل هنا خدامين في الطريق بعدا فيها الازعاج، فخصو يوقف هنايا. فداكشي علاش قال لي عيط عليا باش يتفاهموا، فهمتوا؟ وبزاف ديال الناس بانوا لي مساكن كيمشيو كيعاودوا يرجعوا هكذا، بين يمكن عائلاتهم اللي جايين في الطاكسي غيتعنكشوا شوية حتى كيقادوا الطريق حدا. ايوا صافي، شنو كان نشوف ال reaction ديال مارينا، لانه هي شبعات بكا فاش مشينا. وفاش كيعيط علينا ماريوان هاد الايام ما بقاتش كتبغي تشوفي، كدير لي هكا بحال غضبانه، زعما ما كتضحكنا. Like she's just like شوفوا. No. مسكين مسكينه كيفاش تنفخات ليها، راه ما كانتش هكذا. انا كاع ما رديت لها البال فاش قبل فاش مشينا للمطار، ولكن ما كانش هكذا كاع. وكانت كتحكها. انا عارفه انها كانت كتحكها من البارح، since yesterday، this morning، yeah، من البارح كانت كتحكها. انا عقلت كنت قلت لها، mais ما كان فيها والو، ولكن عرفتي مع طلعنا للطياره بشويه، عرفتي، oh là là. It looks crazy. Like, this one looks big and this one looks small. This one looks big. This one looks small. Catastrophe. ما عرفتش واش عداتها شي حاجة ولا الحساسيه. ما كنظنش حساسيه. علاش؟ لانه déjà عداتكم الناموس عند مامي، ياك؟ في دارنا. آه. عندهم الناموسيه ومارينا فاش وواحد كثر واقيلا تشرين. الناموس ورجل. و by the way، حنا ثالث famille هبطنا و vraiment زربنا ودغيا زعما، ولكن سكننا لانه la poussette ديالنا وديال كاع الناس اللي كانوا معنا جايين من اكادير تعطلات لهم بزاف، mais ماشي مشكل، كل حاجة فيها خير. It can't be ناموس because like it's getting bigger every time when I eat it. So it can't be. يقدر. Mama, what's it? مسكينه، شوفي كتبان مسكين ولا تفشكل. I look like a girl. I know. She like she it's ad. It's a girl. She looks like she has something like that, and she likes to do design clothes. So like I look like the girl. What is it? Marina, look who's here! Dada! Dada! Okay. Like that. I don't know what happened, but ما عرفناش، في الطيارة فجأة تنفخت في الطيارة، ما كانش هكذا. ما عرفتش، واقيلا عداتها شي حاجة. الوها هذا نهار جديد. غبرت عليكم لانه ما يمكنش شحال عينا، عينا لواحد الدرجة ما كتصورش، وندمنا علاش ما بتناش في لندن. Vraiment ندمنا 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 ندمنا. شدينا الطريق direct لانه انا كنت عيانه، وانا من النوع اللي مستحيل واخا تقتلوني ما نعسش في الطريق. مروان كيقول لي نعسي نعسي، البنات نعسوا، انا ما قدرتش. ايوا vraiment عينا. ايوا شوفوا مسكينه مسكينه كيفاش ولات لها عينيها، مرضات، تنفخات. دابا راه ça va، وديناها déjà عند الطبيب، درنا هذا ال pommade. عرفتي راه كانت منفوخه اكثر من هكا، نحط لكم التصويره. ودابا ماشي هذا دابا. انا لقيت انا كنطيب الفطور مع حنا البوطه. فماري وانا sorted out. ايوا وباقي ندير روينه الصراحه، رجعت غير شي حاجات، بزاف ديال الحاجات باقي نيت. الكوزينة عامرة بديك التقديه ديال المغرب، راكم عارفين، فيها الدواء، فيها العشوب، فيها الحلوه، فيها الروينه، مسمين، داكشي. وصافي لقيتوني غنسخن جوج جوج. سيمينات، ندير bagels حيت مارينا مزكين بغات بيغل، ياكي؟ Yeah. درت حمص، نرد اتاي. ايوا صافي، داك الاحساس ديال ان شاء الله كتجي من المغرب. ونجي لكم، جبت لك واحد الحاجة مهمة بالنسبة لي انا كنجيبها، mais هاد المرة ما كانش عندي la valise فما قدرتش نجيب هذا. No, that's for babies, but actually it's cereal, but it's not cereal cereal, it's kind of like a cereal they feed it to the babies, but I like Wait, is it like, like a pudding. Porridge? Yeah. You said pudding, not porridge. Porridge, yeah. المهم وكيعجبني، وحيت راكم عارفين ما جبتش معايا les valises وخديت غير هذا صغير، زعما انا خليه ناكلو. كيعجبني انا بالما ماشي بالحليب. وجبنا بزاف. جبنا هذا. بيمو، ماشي بزاف this time. جبت tonic انا، ميروندينا، هنريس، احسن حاجة هنريس، انا كنت غنسي في هذا. ومزيانه بغات تانغو، كيعجبها تانغو بزاف. Yeah. ايوا صافي. هادي بونبون، ربي شكون عقل على بونبون، ياك؟ بونبون، لا، بوبالون، بوبالو. ناري شحال كانت كتعجبني. This is so nice. I had one yesterday، كريت وحده البارح، كتحمقني هاد بوبالون. I don't think I'm going to like It's chewing it. gum. It's chewing gum. It's very I nice. don't think I'm going to like it because I tried something like that before. ايوا عرفتي درت بزاف من حاجه. I don't like it. I don't think this is going to be my favorite. وتقدينا، مشينا، مازال ما تقديش محل One for me, الحالات. one for me, تقديت one غير for me. في سميتو، غير في داكشي اللي خصني ديال الدار. ومريم مشات جاب غير من واحد المحل حاجة من بيتي علينا بزاف، حيت انا كنت كنتقدى فيه ما كاينش هنايا. تقدى ليا غير الدجاج، درت لهم الكبسه البارح بالليل وكنت مطحطحه، ما كان فيه اللي يطيب، ولكن راه ما كاين فين ناكلو صراحة à part ال fast food. حنا ما ناكلوش داكشي ديال ماكدو، داكشي مقاطعين اصلا، ما ناكلوش 16. المهم Why they can ايوا صافي، هادشي اللي كاين، ياك؟ هادشي اللي كاين. وهاد اين يجيك بيبا. هادي كتبان بحال حتى هي غاده في نفس اي تاش كيدني. المهم عطاونا الصراحة un job، وفيها حتى مسكينه تونيا ديتها للطبيبه في المغرب، كتنوض ليها بزاف، كتبرا وكتعاود ترجع. بزاف ديال البنات في الانستغرام قال لي فلحوها، ولكن ما نقدرش. انتي خافتي شعري كله يحيد. آه. المهم ما تدوهاش على شكلنا، حالتنا حاله. مارينا كتفرج، ياك مارينا كتفرج؟ دابا كنتسنى غير مريم. قلت ن update نعطيكم little update على شنو طرا. مسكينه، حطيها في بنتي هذه، سير ديالها، حيتاش نسيت وعيانه وعندي بزاف ما يدار صراحه. وصافي، وهذا ما كان. بغيت نعاود نرجع للمغرب. شكون اللي بحالي كنجي من المغرب كنبغي نعاود نرجع ليه؟ عاد راه ما يمكنش. انا بعدا المغرب حب العشق، كنحسوا بالراحة اكثر. وحتى ميزكي فاش كتمشي المغرب كتمشي ليها الدنيا، اقسم بالله. وفاش كتجي هنا كترجع ليها. فداكشي عنده علاقة بال stress كما قالت الدكتور. ودا اصلا داكشي اللي كانوا قالوا لي انا، كنت كنقول كي exagérer ملي قالت لي. مارينا عندها شي partout. لا ميزكي، مارينا هذيك she was born with it. مارينا هذا واحد اللعيبة ولكن تزاد بها. المهم هذا ما كان. اليوم قلت لكم شنو كاين في المنيو ولا غبرت عليكم اليوم. منيو. بس هذه هي السخونه، خصني نشري البيجامات سخان، مابقاوش عندي بزاف، بقاو عندي جوج. هذه عزيزه عليا لانه كانت شرات عليا اختي cadeau، صافا كتعجبني حتى شرطت بها. وهذه راه ديال المغرب by the way، فنه فنه، واخا في هاد اللعيبات بحال ديال الكريسماس ولكن المغربيه. المهم bye عليكم. المهم درت لكم little update باش تقولي علاش غبرت. السلام عليكم. درت حمص شمرينا كيعجبها. انا ما عزيزه نوريكم ليا. après منين نحط la table تبغي شي حاجه. شوفوا، اللي ما كديريش مال like. لا ما هاكلك. لا ويلي، قلت لكم الا ما درتوش ولا like وليتو مشر ولا مشر. ديما كت promote ليا خايبه. يلا قولوا see you later. طلعت، oopsie، بسم الله. جيبوا لي مروان هنا، جيبوا لي، كنخدم داك الفريزر خاص. مسكين تيتو. عندي. هذا صافي. وكان هذا هو فطورنا الجميل واللي دائما كيكون الفطور كيحلى لكم ملي كتكونوا يلا جايين المغرب، مع كتجيبوا المسمنات من المغرب، الحليبات المغرب، اتاي المغرب، كلشي المغرب. الصراحة والله زي يكون الفطور في جلاله تجيو المغرب كيكون exceptionnel. ايوا الحمد لله، اللهم ديما نعمه يا ربي وحفظها من الزوال. وهذا ما كان. Bite it. Don't just eat it. ديال العودة مروان، هذيك ديال العسل. بحال. ماشي بحال كيخسر العسل الا درتي ليه هذيك، والله حتى كيخسر. جابوا لينا مشاشنا. Some bigger. جابوا لينا المشاش صحاب مريم اللي قبلهم. جانا كبير، جانا ثلج كبير. And his fur, he's heavy. غير اسبوع والله He's الا even softer and he's even heavier. He's heavier. مارينا توحشتي ثلج؟ توحشتيه؟ سباركل هربات من مارينا، مشات لفوق. والله الا جاني كبر واخا اسبوع. شوف دابا خايف بحال ما عمرو ما عرفنا. ها الراجل راه حنا اللي مالينك. ها ويلي، انت كدير بحال ما عمرك ما عرفتينا. ها ويلي خويا، ها ويلي، قولي ها ويلي، انت رانا نسيتي العذاب اللي كدير لك مارينا. قولي نسيتي عليا، انا المعذبه ديالك. اما سباركل نجوم. Maria, she's just playing with her skin. وهذا كان ال vlog ديالنا اللي جمعت لكم في وقيله 3 ايام مختلفه. j'espère يكون عجبكم ان شاء الله. ما تنساوش ديروا like and comment و j'aime وتبارطاجيو bien sûr، حيت راكم عارفين دابا لا راجعين فالقناة كترجع slowly slowly، ماشي كيف ما الاول، mais الحمد لله على كل شيء. المهم ال motivation كاينه الحمد لله، والشكر لله مقوست على راسي. ف yeah، thank you so much for watching. ان شاء الله يكون عجبكم ونشوفكم ان شاء الله فيديو جديد. Bye.